بوتنسيال الكتورال على الاخر. المشكل انه النساء في الانتخابات هي اللي تعمل الفارق في الفوت، واما اون خطور ماهيش تشارك. اليوم احنا اطوك سوسيتي سيفيل عندنا قوه الاقتراح وقوه الضغط زاد على خاطر معناها الدستور بدلنا فيه برشا حاجات بالضغط نتاع المنوبر نتاع النساء اللي توجهوا قدام المجلس التاسيسي. اليوم احنا كجروب نتاع معناها ديزاكتور دو سوسيتي سيفيل واللي نجموا نخرجوا باريزو كبير لازمنا نخدموا على زوج حاجات. اول حاجه مع الاحزاب يلزمهم معناها يتبناو باروبليكاسيون ولا ما نعرفش كيفاش انه معناها الباريتي الهوريزونتال والفيرتيكال، وزاده في علاقه بالليجون على خاطر ينجم يحط لك بعد كيش معناها نجموا نحطوا ليجون بارمي لي تروا البروميي وبتات دو ليست تقع اون فام وان جون في نفس الوقت معناها. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه مع الاعلام على خاطر النساء معناها الفاعلات والا في الانتخابات ما ياخذوش نفس المارج في الاعلام حتى طرف. دونك هذه البوان الثانيه اللي نحب نركز عليها. والنقطة الثالثة اللي هي معناها الخدمة مع النساء في البورت ا بورت ولا السونسيبيليزاسيون في الأسواق ولا في حاجات أخرى. أما زوز نقاط اللي نعتبرهم مهمين للأحزاب والإعلام. المجتمع مشينا بدينا نكبروا في الحلقة كما يقولوا العباد. أول ناس مشينا لهم عندنا أصدقائنا سابقين هو نقابة الصحفيين في تونس. ونقابة الصحفيين شريك متميز في الائتلاف هذايا اللي يخدم على النقاط هذيا. علاش نقابة الصحفيين؟ حكينا مع نقابة الصحفيين باش هما يتبناو النقاط هذوما جوستومون باش يعطيو مساحة أكثر للنساء وللشباب ولذوي الإعاقة وقت الانتخابات المحلية والبلدية. C'était juste pour répondre à votre question, mademoiselle. D'accord? Et alors, ça a été bon, إذا كان تحب أنت الصحفيين يمشوا معاك في حكاية كيما هكا وقت اللي تعمل مشروع de renforcement de capacité des femmes et des jeunes اللي ذوي الإعاقة للانتخابات البلديه يلزمك زاده تجيب ناس من الصحافه نتاع الباكلا نتاعك وتعمل لهم رونفورسمون دو كاباسيتي باش هما يتبناو. مش احنا في بنزرت عملناه الشيء هذا. تجيبهم ان طونك بوبولاسيون سيبل يتمتعوا بالتعزيز القدرات اللي انت تعملها للناس هذوكم باش هما يتبناو المشروع نتاعك ويوليو يحكيو عليه سبونتانيمون. سي سا تشريك الاعلام لي بروفيسيونيل دي ميديا في الحكايه هذه امر معناها انكونتورنابل. داكور؟ طويلين ماشي ما يهمناش احنا نحبوا الصغار. الصغير هذاك اللي انت بدات الصغير الولاد كيما هذايا باغ اكزومبل ينجم يعمل لك اون كوفرتور مانيفيك. انا با بيزوان دي كنت واعية بحاجة إن كنت بالحق فما أحزاب تتكاتف وعارفة كيف تخدم فما نحبوها لكن هو الحمد لله ما عنديش انتباه قلبي فهمتوا نحبوها لكن هو يهمني المهم في الفاعلية نتاعها. هذه شنو قصدني؟ شنو عملت لي وش عطاتني كيفاش احترمتني. حاجة أخرى فما أحزاب مهمتها بوسط ما نسموه بوسط الشعب تشويه الأحزاب الأخرى. فهمت؟ أنا هتجيب مش تخدم لبنان لا تجيب باش عن طريق لبنان ذوي الإعاقة والمرأة تشوف الأحزاب الأخرى مش مهمتها خدمة المجتمع. ليه نحب شنو؟ بشكل بعض أنا في الحرب بعد. بشكل بعض أنا في الحرب. وشباب وذوي الإعاقة فيك. أنا أقولها بالنسني يعني نسني مهمش سامحني توب الشعب مهمش نقيم بوجههم نحدث الوالدة ونقولها حاجة أخرى. احنا مثلا دوبنا اليوم الجاية بالشارك في قاعدة المهد باش نقولوا احنا قاعدة نسمى في فاميليا كما نعتبر مجتمع فاميليا. عجبتني كما تو يسرى قاعد مثل قاعد نحترم وعنا ولا نعرف شنو نقول. احنا حتى في الفاميليا تو هذا في المدير وهذا في النخل وهذا في كذا ساعات حتى خلطوا
تعرفوا وليك خايفة وليك خايفة تعرف une femme en situation de handicap, elle est totalement marginalisée. Je suis totalement marginalisée. Bon, ici, normalement, une femme totalement marginalisée a des droits باش تتكلم deux fois. Oui. Alors, ça va être Martine, hein? J'attends deux bulletins. Une femme, autant qu'une personne en situation de handicap. احنا عندنا ديفونسات ذوي قدرات خاصة. عندنا ناس قاعدة تبدع. عندنا شباب نون هانديكابي مازالش نحكي قاعدة لازم يزيد جوع. فهمت؟ تكاليف نون هانديكابي قاعد يعمل في حاجات مانيفيك. ميدون ماهيش قاعدة تضر. كيفاش نحبوا معناها autant que مادام سلوى دفع على معناها المرأة. مدام روضة، مدام ماتر يسرى، نحب نقول لكم شباب أول حاجة نتوما كيفاش نكونوا متحدين. يا عباد ربي احنا في تونس احنا ماناش متحدين، حتى غير نريد تدخل فحتى عرفوا انت ساحلي، انت تونس، انت جنوب، انت جبل، ليه؟ احنا كلنا نحبوا تونس، يعني هذا وعي، لابوي بسوسيتي إذا نكون عنده استراتيجي كما هما علمتني وين صغير بابا وين صغير علمني شنو ابن انت هانديكابي الناس عملوا في ديك الدقائق يكتبوني انا عندي حق، عندي صوت، عندي شخصيه تحترم، فرقت على بس تو كي نسمع هذا الدين ولا شنو قبل نكون في كلاس بالمحبه مش بالكلام. قاعد يعرفوا ليه؟ حتى حيين نلعب. إذا كان حاب يدخل نحب نقلع حداه ونحب مدى الصوت اللي ممكن نتوصلوا وانتم فاهمين. نحب نقلع حداه بس يجيني ويقول أغزل الشعب. أقربوا منه شوية أبراج عالية بعيدة. Ils sont dans des montagnes, des montagnes d'Espagne. تروحي أنا كي نخدم على الجيش الزراعة سيدي حاضر يسمع حقه هو بعيد مخه في حاجة أخرى، مخه باش يعرف في حاجة أخرى، في إنه باش يتصور المعلومة ولا مع مدام شلوكم ولا مع مدام روضة ولا مع مدام ولا مع أي شيء أو يهبط بالتظاهرة أو مع شباب أو مع النساء. شو هذايا؟ مسيو ربي مسيو بشير كيفاش تحبني نجي وتحب النظر ما تكونش شوية قلب أوتيست متشائم. متشائم باهي متشائم باهي متشائم ما نفهمش خاطر ناخذ ونطول فاتيلي فيها الشمس فهمت؟ سامحني تخلي أخذ الكيس العبيد نص الكيس لا نص الكيس كل نص الكيس كل. رغدة فهمت حاجة؟ أنا نحب نتعداو لي بروبوزيسيون. مشروع اسمه La démocratie a besoin de femmes depuis 5 ans. Ada plusieurs étapes. Et avec les Allemands, avec un bailleur de fonds, un bailleur de fonds, avec un partenaire allemand. Pour moi, on n'a pas de fonds, on a des fonds, donc ce n'est pas le bailleur de fonds, mais c'est un partenaire qui est resté le même depuis 5 ans. Première étape, on a une formation de 10 candidates, on a une candidate de chaque parti. وخلينا من المجتمع المدني وخبرناهم باش يتعداو في لي زيليكسيون اللي فاتوا معناها كذا. براتيكمون دو ont été mis sur liste، واحدة tête de liste تاع الجمهوري وواحدة ثانية في التحالف بيان سور n'ont aucune chance. في l'évaluation du projet احنا في l'étape هذه قعدنا فهمنا اللي لو travail n'est pas c'est pas assez de travailler sur les candidats. Nous commençons à avoir des candidates de qualité, surtout في المدن. Mais elles n'ont aucune chance. خاطر الهدف نتاع هي l'ORF, l'Académie européenne des femmes en Allemagne اللي تخدم معنا، هما ديجا في ألمانيا وتعلم أشغال يخدموا على أنهم النساء توصلوا لمراكز القرار. البزنس تلقى في الشركات تخدم كان سكرتيرة ولا فام دوميناج والقرار ديما PDG بدراجة وما تدخلش هذا في المجلس الإدارة. في البوليتيك ما ناخذوش ما نوصلوش لمراكز القرار وفي الادمنستراسيون في البزنس الادمنستراسيون تلقى قليل
الاولاني اللي تبدا المديره ولا تبدا فرنسا دونك يخدموا على هذه الثلاثه نقاط. Donc l'évaluation de votre projet. L'évaluation, Comment ils est-ce se qu'on sont peut améliorer rendus sur... Voilà. Ils se sont rendus compte que ce n'est pas la qualité des candidats, il faut travailler sur les électeurs. وتجيب الكلام تقع عندها دي ريزون تري سوبجيكتيف المراه اللي هي بدارها ونعرف لكن نعطيها الخدمه في البلديه معناتها نصلح لها في البلديه مش تمشي ومش تضطر دونك احنا خدمتنا سيغ لي زيليكتور شكون هما لي زيليكتور معناها الناس الكل معناها الخدمه على كل المستويات معناها الطفله اللي تسكن في فويي لازم تحكي على الناس اللي يسكنوا معنا معناها انا نعطيكم احنا ان اكزامبل واحده من في الجمعيه تاعنا عندها تاكسيفون التاكسيفون عندها فوتوكوبيوس في الفوتوكوبي يجيو هاد التلامذه ما ثماش وحده تجي تعمل عندها فوتوكوبي ما تحكيليش على الموضوع انت اكثر الصوت ساعه سوفون هكا يقولوا لي التلامذه ولا اللي يكملوا قرايتهم كما قال دكتورون جوست باش يشد باش يخلي ستاتيو تاع اتيديون يقولوا لها عاودت لها برشا الريبونس هذيا ما وصلوها تقول اني ما نخدم ما نصوت الا ما نخدم اني البلاد هذه ما نخدمش فيها ما نصوتش فيها قد ما تحكي لهم الربط ما بين انهي الساعه دابا تصوت وتخدم تقوم بواجبها وبحقها كمواطنه باش من بعد تجي الخدمه وباش من بعد تجي سي تري ديفيسيل لا سا سي ولا Parce que aussi, entre parenthèses, malheureusement, en sociologie et en anthropologie, malgré la démocratie se dilue dans la misère. C'est un principe social. Il n'y a pas de démocratie dans des pays misérables. خدمتها انا نوريهم دابور لا ريلاسيون ما بين الانتخابات وما بين الميزير كيفاش ترفع ونوريهم ان المراه تحبها توصل يصوت ليش منيح اني نصوت لها اختي ليه اخدم اختك اني صوت لها بابا قال لي راهو النساء ما عندهم وين يوصلوا بل اخدم بوك donc il faut tout le monde est responsable. Donc c'est transversal, donc il y a une approche horizontale, voilà. Transversale, ce qu'on appelle intégrative, inclusive. تعرفش تقضي في عند الخضار مش توا توا من بعيد تعرفش تقضي عند الخضار المراه اللي تقضي وحدها. لا من توا اللي ما نقولوش مجتمع مدني ولا مجتمع سياسي هذوكم بيان سور هامين اما راهم يخدموا على لي زيليكتور ولي زيليكتور tu les trouves partout. Les électeurs هو المجتمع المدني. Très bien. Allez, toi, Steve. Premièrement, moi je voulais dire les chiffres. في العالم مجمع تلقى البارتيسيباسيون تاع لي فام ناقصه معناها مش في انه اليوم نلقاو البارتيسيباسيون تاع لي فام في السوسيتي ناقصه اليوم في لي زيليكسيون مثلا تاع فرنسا نلقاو 27% من الرؤساء البلديين نساء وهذا حاجه عاديه معناها زاد البارتيسيباسيون تاع لي جون زاد ناقصه ياسر معناها اليوم كي باش هذه حاجه يونيفرسال فهمت معناها اليوم مش مشكلتنا نحن مش سي با لو كا دو كندا سامحني اسمعني فما دي زيكسيبسيون سي با لو كا دو بيز سكانديناف انتوما هذوما اللي تحكيو عليهم لي بيز سكانديناف وكندا سون دي زيكسيبسيون في العالم اليوم وما يجوش سون دي زيكزامبل ا سويفر وما يجوش هكاك في كندا نجمو نحكيو على ديفوليسيون ترونكيل كيفاش هي المهد باش يولي البارتيسيباسيون تاع لي فام تكبر ونحسوا بقيمه المشاركه نتاعهم الفعاله، هذا الكل مبني على شنو؟ مبني على دي بروغرام. اليوم جو بونس جو بريفير انه ما نجموش اليوم نحكيو على مشاركه الشباب ولا مشاركه المراه والرجل، عليه من نعمل بليدوي ونقول نحب نشارك الرجل زاده ولا شارك، هذه مش مشكلتنا، اليوم نحن نحبوا نبنيو على دي بروجي، على خاطر كي انت تاخذ ليكزامبل نتاع كندا بداو يدخلوا في الانتخابات البلديه نتاعهم، فما دي بروغرام ما يهموش اكس ايكغيك، تلقى كوميونيتي عندها ان بروغرام اللي باش يطلع يولي باش يمثل المشروع هذاك، هما اللي باش يتبناوه، ما يقولوش هذاك خاطرو مزيان، هذاك خاطر شعره اصفر، بون ينجموا ياخذوا اون كونسيديراسيون شويه كوم فما ياخذوا على الكوميونيكاسيون كوم مي زاد ان بروغرام شويه تزيد حتى عبد يكون الكومبورتمون نتاعو ولا ماهوش مزيان باغ اكزومبل، ينجموا ياخذوا على الكوميونيكاسيون باش يكون ليكزامبل هذاك. فهمت؟ جملة واحدة لا شو با باسيت لا جنقول في المجتمع التونسي بالنسبة لمشاركة المرأة نقص لا ترقيص للمرأة لا ماهوش ترقيص لا سامحني ماهوش ترقيص للمرأة. المرأة في تونس sur le plan économique elle est plus active que الراجل d'accordo alors que sa participation politique ولا في محطات صنع القرار
سي اون دوسا مشاركتها الفعليه الاجتماعيه والاقتصاديه في البلاد. داكوردو ماهيش مزيه. لا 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 كيف يكون في ليبيا؟ باش نعطيك كلمه واحده. امان يعيش. احنا نحبوا مشاركه المراه باغابور مساهمتها في المجتمع، مش على خاطر احنا حاجتنا باش نزينوا بها المراه، ما حاجتش باش نزينوا بها. فما نساء يا اخي هذا كله فماش نساء تنجم تكون وزير الداخليه ولا وزير الدفاع ولا وزير الخارجيه. علاش؟ ما تكونش؟ علاش ما تكونش؟ لا سي بون كيسيون، جاوبني انت علاش ما تكونش؟ انت جاوبني علاش ما تكونش؟ باللي مثلا اليوم علاش ما تكونش؟ باش نعطيك كلمه علاش ما تكونش؟ يعني ما تحبش تكون. انتم الزوز ما كنتوش متخلفين راهو. كم باكم هو بيدو قد تكون افيك ان بروغرام. تكون عندك استراتيجيه، ثم خدمه سلوكيه، ثم خدمه سلوكيه. احنا قلنا عكس هذا، ما قلناش عكس هذا. انا بقول صدق عندكم لازم تكملين. Juste vrai, voilà, il y a une très belle vidéo que vous pouvez trouver sur les réseaux sociaux. Justin Turdo, ليه مشكلة انه مش خاطر هي أقل شوية في الصناعات. اكثر احنا نساء اما يصوتوا للراجل. هذا هاك جاوبت. يعني ايش معناه؟ يعني نخدم على الكاليتي دو بارتيسيباسيون دو لا فام، سيتادير على علمه شنو نحطوا له في مخ. هذاك علاش جزء مقترحات فما ساعه ان تاع ديو ديموغرافيك. احنا قداش عندنا التوب بالنسبه للنساء نلعبوا قلنا بالرجال في المجتمع التونسي. انت كي تحسب بالمارج تاع العلاج، شنو العلاج اللي فيه توا المارج تاع العمر من كذا وكذا بنات ومن كذا كذا وهي في جون، وين هما توا يقراو في الجامعات وفي المعاهد الثانويه قداش الكلاس فيه ديال الاولاد، معناها لو جور اللي هما باش يوليو فعلا مشاركين فعليين في الانتخابات. وقتها ما عادش يتفاعل الموضوع لا كاليتي لا كونتيتي، خاطر خارجه كاليتي تاع مثقفات متعلمات مثقفات متعلمات والمجتمع باش يرتاح برشا. اثنين عمليا الجلسات العامه نتاع الجمعيات والمنظمات نعملوا اكثر باش نطلعوا فيهم رئيسات الجمعيات والهيئه المديره للنساء. في القلعه الكبيره في تونس ولا الجلسات العامه تاع الانتخابات المده الاخرى تو 4 جمعيات، الجلسات العامه تاع الاخرانيه نتاعهم البارح برك سمعت الاخرى رئيستها يجون فيه معناها بنات 4 5 جمعيات ولاو. اللي 3 زون تالي في الشبكه ما عندناش حتى جمعيه فيها امراه. 3 زون 3 سنين توا ولا تقريبا 5 جمعيات في القلعه رئيستها بالانتخابات تطلع بنات. دي جون بالنسبه هما اثنين بروبوزيسيون ثانيه نطلعوا هيئات مديره تاعنا رئيس الجمعيات تكون نساء وبنات، والفضاءات تنويع الفضاءات اللي نشتغلوا فيها. نمشيو الفضاءات اللي هي اكثر انتماء اكثر حميميه اللي تتوجد فيها المراه اللي هي الدار. رمارك مدام اني كنت في الوقت الجامعه في طنبك العمل نتاع الاسلاميين هذوما، انا كنت كوليك في الجامعه نقراو نعرفوا بعضنا نحضروا بعضنا ونشوف وقتاش حتى كل شيء يخدموا قبل الخدمه يخدموها الكل صحيح على خاطر هما فما استبداد وثم كذا وكذا، خدمتهم الكل يخدموا فيها في الديار يسميهم هما حلقات ولا بنات. التو انا في الفتره الديمقراطيه يعملوا هالجلسات هذه القعدات تاع الديار تاعهم السياسيين تشوف فيهم الكل. توا ما نحاولناش التراديسيون هذيك ولا في البحر. فهمتني؟ يعني نشوف مع نفس الحاجه وانت توجد المراه والجوج وين كانوا يعملوا كوريكتومون. دخلت في البناء مع التعليم ولا تمشيش. فوالا هاي انت مش عارف كيف رئيسة الجمعيات. Maître, Salwa, à vous de la conclusion. يعطيكم الصحة. كل وقت قاعدة نسمع يهمني ديما نسمع برشا تدخلات خاطر كيف ما يحكي على التنوع. روضة عندها مشروع على ديمقراطية بجانب ديمقراطية في حاجة للنساء، لأن هو لا ديمقراطية بدون نساء. معناتها أنا ماذا بيا تسمح لي ديجا تقترحوا على البارتنير نتاعكم تقول لهم هات نغيروا. راه مش الديمقراطية في حاجة للنساء، راه لا ديمقراطية بدون نساء. اي معناتها مسألة واضحة ونتعداها. اثنين الطرق والآليات. ثم حاجة لازم ننتبهولها تسجيل الطلبة جدد، خاطر ثم تسجيل راهو ينجم وقت اللي تسجيل انتخابات ما يفيقش هو ما ينتبهش للحاجات هذه
الافريقيه اللي هو راهو يلزم يسجل اسمه وترسيم في على مستوى معناتها نتوفر فيه شروط الناخب. يفيق كان بعد مؤخر هي حاجه لازم نخدموا عليها. حاجه اخرى اثنين لازم نخدموا عليها هي النساء اللي ما عندهمش بطاقه تعريف. راهو ما يستناش، هي جات 2017 قدوه. غمض عينك. اي يلزم راهو النساء اللي عندها مشاكل ما عندهاش متخلي صغار، ما يقولوش دور اطفال اللي هي بمبالغ رمزيه، معناتها خاطر وقت نحكيو على روضه وعلى كريش وعلى جابدوري نحكيو من 200 دينار الفوق، وامكانيه التونسي ما نقولش متوسطه، نقول امكانيه التونسي ضعيفه. ثلاثه أن تكون امرأة رئيسة، ماذا بينا معاها أن تكون امرأة رئيسة، أما ردوا بالنا من تلميع صورة الجمعية بالمرأة رئيسة. ليش مسألة أن تكون رئيسة؟ لازم يكون ثم قناعة لمن انتخبها أن يتوفر فيها الكفاءة باش ما نرجعوش لتصوير معناتها أن تكون صورة للجمعية ولتلميع الجمعية هذيك وتلميع صورتها. ردوا بالنا برشا من الحاجه هذه على خاطر تنجم تكون اون استراتيجي دو ترافاي كما تعرفوا. ثلاثه بكري صديقنا الشاب يحكي على مشروع عنده الحق فيه. علاش؟ على خاطر يهمنا ان نحكيو على الكفاءات. يهمنا خاطر وقع اقصاء العديد من الكفاءات، لكن كيف ما قلت صديقتي كيف تقول علاش ما نحكيو كان عن الكفاءات وقت يسجل الفهم. راهو بالحق خاطر ثم نساء عندها القدره، وكان نجيو لكل جهه ونشوفوا العباد الانسان نشاط نلقاو موجود ما يكفي من الكفاءات. بس تشوف لي ستاتستيك في الجامعه، لي دكتورون بلوس كو لي دكتورون، لي كومبيتونسيون اكثر من الرجال. فما سؤال ما نعرفش كان عندنا حد منخرط في حزب ولا موجود ينشط على مستوى حزب، شنو هي استراتيجيه الاحزاب في استقطاب النساء؟ قاعدين يخدموا عليها ولا مش يخدموا عليها؟ ما يعرفوش في كريش باغ اكزومبل. شنو هي استراتيجيه الخدمه؟ سي استراتيجي دو ترافاي، معناتها انا وقت نحكي عن المشاركه النسائيه، هالنساء انت شنو عملت لهم كحزب؟ مستوى الاداره نتاعك، مستوى الرقابه، معناتها مستوى العمل نتاع الهيكله نتاعك، عندك نساء في الاداره ولا ما عندكش؟ عندك نساء موجودين باش من عام وانه نشوفكم ونحكي معاكم. احنا الخدمه هذه كلها راهي يلزم نحطوا الشيء في اطاره انه ملائمه الدستور، ملائمه الاحكام هذه مع الدستور التونسي نتاع 2014 اللي هو دستور توافقي، واللي الاحكام التفصيليه كما قالت ماتخ دعدور احنا هذيك الحاجه اللي لازمنا نضربوا عليها تو. احنا تو المجتمع المدني تو خدمتنا مش خاطر تعمل دستور هكا با دي تو، خاطر الدستور فصل تنجم تفسر ب 20,000 وحده سمنتنا الخدمه نتاعنا، سورتو انه قادمين على انتخابات بلديه ومحليات وفوالا. دونك on avance, انا باش نقدم on avance ان شاء الله نتاعكم عجبتنا. اذا كان عجبتكم ورقه المقترحات نتاعنا بوفي تنجموا تلتحقوا بالائتلاف اللي مازالت الخدمه معاه، راهو سي با فيني توا في جويله باش نضربوا على مجله الواحد الجماعات المجالس المحليه زاد كيف هذاك راه بوبلي اخر. Donc on va aussi mazal. Donc si vous êtes d'accord avec notre idée, l'esprit de notre travail, تنجموا مع سي بشير دونك تبعثوا له اللوغو، تبعثوا له اسم الجمعيه اي حتى معناتها تيتر انديفيدوال معناتها vous participez, là je vous tiens au courant d'habitude par mail. Le plus important c'est les synergies. Donc باش نكون ما كتبش بالله نعملوا صوره جماعيه.